عثر العلماء على أدلة تؤكد أن الكويكب الصغير بلوتو يخفي تحت سطحه المتجمد محيطاً في مركزه ويحاكي في شكله شكل القلب. وقال العلماء إن المحيط يحتوي على قدر من المياه يعادل كل مياه البحار والمحيطات في الأرض. ونقلت وكالة رويترز لأنباء عن أحد علماء الكواكب بجامعة كاليفورنيا في سانتا كروز قوله أن قوام المياه وهي كالثلج الذائب في محيط بلوتو يقع على عمق ما بين 150 كيلومترا إلى 200 كيلومتر تحت سطح الكويكب الصغير المتجمد.